صباح الخير عليكم البنات، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير، ان شاء الله ما ناقصكم حتى خير يا رب. هذا النهار هذا une belle journée اليوم، شميسه، même la température راهي في 21. voilà، ان شاء الله يا ربي نجوزو نهارنا. دوكا راهي 9، تسمى هذا وين صبحنا واصبح الملك لله، ونجوزو la journée كيف كيف ان شاء الله، وراكم معايا. سلام الزينات، كي راكم؟ راكم بخير؟ انا كنت في واحد les papiers، ندير في واحد les papiers، ها قلت لكم هنا ما كان غير الجري. voilà راني نستنى في ال feu vert تاع les piétons. Belle journée اليوم، سخانه غير سخانه، heureusement ما لبستش حوايج. انا قطعنا الطريق، والله ما سنينا ال feu vert. ها العربة تاعنا منين يروحوا كيف كيف. اليوم حابة نديكم معايا les magasins parce que c'est normalement les soldes. شوفوا واش كاين. انا de toute façon بلاصة اللي تبرد لي قلبي ونقدر نشري يعني à l'aise، نكذبش عليكم، هي Primark. ما نفوخ لكم ما نقول لكم نشري des trucs من بلايص واحد اخرين، ولكن Primark اختي تشري وتتمتعي، نكذبش عليك. انا رايحة la voiture. نتلاقاو من بعد. رجل عملاق هكذا كيهبط منه. انا هنا في واحد la banque، يعني نستناو نلقى salle d'attente. شو هاد النبر؟ لا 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 كاينه normalement rebaja. زينات كبيدات خمسية. لقيت واحد البنطلون عجبني، دوك نشوف الا كاش ما كاين قومو نضربو دارا ومن بعد باش نعاود ندخل. انا قاعدين هنا، كانوا هادو ما يخليوناش نقعدو فيهم، كانوا دايرين فيهم مغلوقين، دايرين les barrières فيهم هكذا، tu n'as pas le droit، tu n'as pas le droit تقعدي فيهم. دوكا نطلقوهم، ما كاين وين نريحو شويه، ça va، parce que تجي باش تدور ال centre commercial هذا كامل وما كانش وين تقعد، غير الا رحنا les cafés ولا دخلنا les restaurants ولا تما صحة ولا تقعد، sinon donc نزيد ندخل magasin واحد اخر. نشوفو واش كاين في مانغو. Même son prix, il est beau. هذا ال manteau il est beau. Des fois ما يديرولكش les prix. Les pantalons هذو شباب. هنا H&M، ما يعيطولهاش H&M، يعيطولها H&M. H&M. ولا كاينه هنا. شوفوا هنا كاش ما كاين. هايلين هادو. سارة كاش la couleur en vert، couleur verte خلاص. الحاجة اللي مليحة ديما تصفح. بقات غير ال noir. 15. Et les accessoires, les boucles, les créoles. هادو كاع يكحالو، هادو يتلبسو خطرة زوج وطيش. هادو ملاح. صغيرة. Les sacoches, les sacs de toilette, les sacs de sacoches de maquillage. ثاني des sacs, les élastiques. Les porte-monnaies. Belle, elle est belle. شحال ندير؟ C'est du 40. Elle est trop belle. Elle est jolie. Le pyjama. Les tailles تاع Primark toujours تديو les tailles صغار، toujours تديو. Par exemple نتوما تلبسوا ال L لازم تديو ال M، les tailles تاعهم كبار. هذه 8 euros, ça va. 8 euros, ça passe, ça passe. هادو كيما تاعي شريت la dernière fois، هكا شريت كيما هادي. عجبتني هادي البيجاما. شحال دير هذا؟ Le bas يدير 12 وحدو، و le kimono يدير 14 و le haut يدير 10. تسمى يسقام بقرا وبنتها. واو. هذا aussi il est beau, mais ما عندوش le haut. Si عنده، si عنده le haut. Il est juste magnifique. Il est trop beau. 12. Le haut تاعو 12. Le bas. Le bas شحال يدير؟ دخلوا له le prix لداخل، واحد ما يقدر يجبدو. 12 12 جو 24 24. ولا زدتي ديتي الكيمونو تاعو، الكيمونو تاعو شحال؟ 18. ولا زدتي ديتي الشورت تاعو 7 euros. Voilà. Et ben ما علينا غير نديو تاع 8 euros. Les pyjamas ما عطا غير les pyjamas ربي في الدار. نشوفوا حوايج واحد اخرين ونولي لكم. دي هذا beauty blender هذو شحال يديروا؟ Non 50 شي ملاح هذو. Non هذو اللي نحيو la poussière. شحال مازال عندي في الدار. Les masques. نديرو هذا. Illuminateur. Masque tissu. هنا واش كاين؟ شوفين الجين. Non ماشي هذا، ماشي هذا الموديل. هذا الموديل مليح. Les petits. Moins du 46, 44, 46. كاين les pulls هادو عجبني هذا تاني. شحال يدير؟ واش كنحيوهم les prix؟ C'est des parfums de maison. نريحهم. منيح تاع الفريش. شابين داك les coussins. انايس انايس de Cacharel. حباباتي جبتكم ل Primark. رانا هنا في Primark. شوفوا واش كاين هنا في Kiabi. قالوا لك moins 50%، moins 70%. نشوفوا واش كاين. هذه كيما تاع بيبه. Belle هذه la veste. شوفوا تراش هنا واش كاين. شنو هذه؟ Elle est belle هذه. Son prix aussi il est beau. C'est والله حاجة ما كان يعني تليق يعني vraiment. هم يديروا la nouvelle collection، ما يديروا لهاش الرباخه. الرباخه هي كيفاش نقولوا ال solde. Voilà الرباخه هي ال solde. وكاين واحد les trucs، regardez ça، يهبلوا les chaussures تاعهم bébé magnifiques. باباتي انا دخلنا للدار، جينا رحنا درنا شوية les magasins و beaucoup plus في الاخر في Primark. قلت لكم Primark برك لي اختي لي برد القلب، و c'est pas cher، c'est pas cher تاع زواوله. Malgré يعني la qualité تاعو n'est pas waouh، mais لاباس عليها. نجوزو الوقت كما رانا نجوزو الوقت في الدنيا هذه، كما الدنيا هذه رانا نجوزو بها الوقت، هي راهي تجوز بينا الوقت ماشي حنا. حنا رانا في امتحان. انا شريت هاد البيجاما، شريت ورحنا تاني ل Kiabi. Kiabi شريت لها البيبيه هذيك الصغيرة. لا لا هادو استغفر الله يا ربي من Primark. شرينا لها Kiabi، قيله Kiabi شريت لها les bas، والله ماني عاقلة. واه هاميك Kiabi شريت لها les bas. Essentiel شينا شوية حويجات. كم تعرفوا الدراري يقطعوا، surtout الطفل يلعب كي خارج من l'école يروح لل stade et tout، يلعب يقطع بزاف حوايجو، سما يطيحوا كي يلعبوا ال foot et tout. هادو من Kiabi. Voilà هادو تاع محمد من Kiabi، هادو تاع موموح من Kiabi، هادو من Primark. قلت لكم من Primark هو اللي ينحي الغش، هو اللي ينحي الغش. يعني هادو عبالكم شكون يجيبهم؟ والله انا كنت ما حنجيبهم، غير ميمينا اللي جابتهم. ميمينا حطتهم لي داخل القفه تاع les achats. هذا تاعي انا تاني شريت deux jeans، شريت deux jeans، شريت واحد في ال bleu واحد في ال noir. Voilà حبيباتي انا وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog تاع اليوم، وتهلاو في رواحتكم، وما تنساوناش ب les partages، ب les likes، ب les abonnements surtout. السلام عليكم.